السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. نهار جديد، كيف دايرين؟ نتمنى تكونوا كاملين صحه جيده يا ربي. هذا الفيديو هذا غادي يهم بزاف الناس اللي عندهم وليدات صغار. غادي تقولوا لي علاش. نقول لكم واخيرا فتح الباركين باركين انفانتيل اليوليو اللي كاين في سامبيل، واخيرا فتحوه هنايا في إزلا السول. كيف كتشوفوا اول حاجه درتها هو حطينا البنات تما كيدخلوا تما دخلوا تما كينات كيدخلوا تما كيبقاو مني كيفتح حتى كيسد غير ب9 الاورو. 9 الاورو الدخله لكل بنت، ويبقاو تما يلعبوا. عندهم الحق يخرجوا. انا كنت قلت لهم الا بغاو يخرجوا باش يتغداو ولا جاهم الجوع يعيطوا ليا وغادي نجيبهم باش يمشيو يتغداو. انا الوقت اللي حطيتهم جينا شربنا قهوه، مشيت درت في بريمارك. شفت دابا هاد المرحله هذه انا غادا باش نجيبهم، ولكن قبل ما صورت لكم السيكان. غنحطهم فيديو اخر، سيكان جديد، السيكان ديال إزلا ديال بريمارك. ودابا راني راجعه اليوم باش ناخذ الدريات وغادي نمشيو نتغداو، وعاود عاد مني غيتغداو ونرجعهم عاوتاني يلعبوا. هذا هو لافونتاج ديالو زوين، انك تدخليهم وتخرجيهم وقت ما بغيتي، وكيبقاو مني كيحل حتى كيسد مع 10 ديال الليل. يعني كيبقاو تما النهار كامل. اكثر فوق الرباخه حطيهم وسيري الشري تقضي على خاطرك، وكيعطيوهم الماء وسومو ميريندا بيتزا على حسابهم. وجينا هنايا البوفي ليبري ديال الشناوه اللي كاين هنا الورك، وصافي اختارينا داكشي اللي بغينا وجلسنا كنتغداو. كتشوفوا كاين الحوت، كاين اغلبيه المهم ما كنقولش لكم اغلبيه الحوت، ولكن حنايا اللي ما كناكلوش بزاف الحوايج عندنا ما ناكلو هنايا بحال هادو ما غناكلوهمش. هاد الرويتوس دي بريمافيرا تا هما زوينين عامرين بالخضره. يعني كي كتشوفوا معنا حنا اختارينا البيتزات، ما غاديش ناكلوهم فيهم الحلوف. يعني جينا هنا اختارينا داكشي اللي غادي ناكلو، وجبت الدريات من الباركي اللي قلت لكم عليه اليوليو. صراحه غزال بزاف. نو تاني حلوف غزال بزاف. علاش؟ راه كاين حتى في ويلا برادا، كاين في باركي سامبيل. في سامبيل دايره لا انترادا دايره 15 اورو، وهنايا في ولكن كبير بزاف وفيه حتى ديال البيبي. يعني البيبي ابتداء من 6 شهور يدخلوا لي. هذا اللي في سامبيل ابتداء من 3 سنين، لان ما كاينش مونيتوريز بزاف، كاينه غير وحده. تما في سامبيل كاين بزاف، وكاين بزاف ديال وفيه ريستوران لداخل وفيه بزاف د الحوايج. المهم هذا ديال إزلا سول داير غير 9 اورو لا انترادا. تخلي ولادك تما راه تمشي شربي القهوه ديالك تقداي تساري على خاطرك النهار كله يبقاو تما. وكيف قلت لكم هذا الثمن هذا فيه ميريندا، فيه الماء، فيه سموم، وزعما وكيبقاو تما كيلعبوا ما يسخاوش يخرجوا. واللي عجبني اكثر هو انهم تقدري تخرجيهم وتدخليهم كما بغيتي. كتشوفوا هنايا هو الغديوه ديالنا. خدينا شويه من كل لون طلب، شويه الحوت، شويه السوشي، شويه كالاماريس، غامباس نو كالاماريس نو غامباس، بطاطا فريتاس، وطيارينيس، باستا، روج. طياري عندك ضرب رجلك. وصافي دابا غادي نغديو الدريات، نسبقهم هما الاولين غادي ياكلوا، وغادي يديهم يمشيو هما يلعبوا، وعاد باش نكملوا حنايا الغدا ديالنا على خاطرنا. لان مع الدراري والو ما يمكنش تغدي على خاطرك. غادي عطيني هنا بغيت هادي. المهم سبقناهم هما الاولين كلاو، داوهم هما مشاو يكملوا اللعب ديالهم، عاد باش كملنا حنا على خاطرنا. وصافي خليناهم هما. انا خديت شويه ديال السوشي، هما ما كيعجبهم. خديت شويه ديال السوشي مع صلصه ياسوخه، صراحه زوين انا كيعجبني. وصافي. وهذا كيف قلت لكم هاد الورك داير حتى هويا 14 اورو في الغداء و16 اورو في العشاء. خودي اللي بغيتي من مأكولات ومشروبات وديسير وكل شيء فيه. صراحه هو زوين، يعني ما ثمن جد مناسب. 14 اورو تاخدي فيها اللي بغيتي، يعني صراحه مزيانه. وهادو مخيونيس فيناغريتا صراحه كيجيو زوين. كتشدي بوزرو وكتقطعي فوق منه شويه البصله، شويه الفلفله حمراء، شويه الفلفله خضراء، وكديري فيه البصله، فلفله حمراء، فلفله خضراء، وكديري فوق منه شويه الزيت، شويه الحامض، وشويه الخل. صراحه كيجيو واعر، كيجيو زوينين. سميتهم مخيونيس مخيونيس على فيناغريتا. صراحه زوين، كيجيو منعشين ومبردين. وهذا الخبز ديال التشينو كيكون معسل من الفوق. هو حلو داير وفيه مذاق ديال الزبده. صراحه بنين كتقولي بويو ماشي خبز. وهادو الرويوتوس دي بريمافيرا عباره عن الورقه معمره بالكروم وخيزو
وصافي. الكرومو كريزو كيجيو بنانين بزاف بنينين بزاف. وهنايا هادو نافاخاس، الميخاس، ميخيونيس، بيسكادو، لينغوادوس، سميتها الاخرى لانغوستينوس، غامباس، فيردورا على بلانشا. كلشي هادشي كتاخديه طري وكتهزي داكشي اللي بغيتي من خضر ومن فواكه البحر وكدوزيهم لهنايا اللور هنايا عندك، كتعطيه كيديروهم لك على البلانشا، كيطيبهم قدامك وانتي كتشوفي. يمكن لك تبقاي واقفه تشوفيهم تيطيبوا ولا تمشي تجلسي في بلاصتك تيطيبوا وترجعي ليهم. كيطيب داكشي فريسكو قدامك كيف كتشوفيه. صافي انا حطينا داكشي كيطيب وجيت كنصور لكم هنايا نشوفوا. ما حاولت نصور نهز الفوق لان كيف كتشوفوا الناس ما يمكنش تشد الناس على وجههم. هادو اللي هنايا هادو ما ناكلهمش لانهم حلاليه، وكل هادو ما غاديش ناكلوهم حنايا. وكاين عاوتاني الباستا، هادو طيارين الصراحه بنانين بزاف بالريبويو مع الكروم. وهادوك الباستا والروز، وهادو الروز تري ديليسياس هذاك هو ما كناكلوش فيه الحلوف. وهنايا حطينا داكشي اللي قسم الله اللي درناه على بلانشا، البيسكادو لينغواديتوس، وهنايا تشوبيتوس، وعاد باش نافاخاس، سارديناس، هنايا بروكولي على بلانشا. هذا نافاخاس هادو صراحه غزالين والمذاق ديالهم جد رائع. غير هو اللي يعرف يغسلهم دابا لا كنتي غتشريهم انت خص ضروري يقول لك كيفاش تنقيهم من هادو الميخاس، ويكونوا الميخاس على مارينيرا تاهم غزالين، الميخاس على بلانشا تاهم زوينين مع شويه الحامض. هادو لانغوستينوس كيف قلت لكم نافاخاس، اللي ما يعرفش يغسلهم ولا ما يعرفش يصايبهم ولا ما كانوش مغسولين ولا باش يجيو مغسولين كتاكلي غير الحجر. هادو مغسولين، هادو عندهم نقيين ومغسولين. طيب بعد ما كلينا جينا هنا باش ناخذوا الديسير. كاين هنا الفروته كيف كتشوفوا، كاين ميلون، كاين كيوي، كاين فريساس، العنب، وهذاك اسمو عليه طرطا دي مانسانا، انواع الطرطاج. هنايا فلان ديال الشوكولات، ناتياس. انا خديت غير فلان لان الشيء الاخر ما كنتيقش، لان ناتياس كيكونوا دايرين فيها خيلاتينا، وهذيك الصفرة حتى هي خيلاتينا. وكنعرفوا الخيلاتينا هنايا اغلبها خيلاتينا حيوانيه وما كتعرفياش واش بقريه ولا ماشي بقريه بقريه ولا ماشي بقريه، يعني ضروري خيلاتينا حلوفيه. صافي خديت اسمو عليه اسمو قلت فلان. خديت فلان درت فوقهم شويه ديال كانيلا، شويه القرفه، وصافي غادي نزيد شويه غولوسا شويه غولوسا. غادي ناخذ بروفيتيروليس معمرين بالكريمه، صراحه غزالين المذاق ديالهم بنينين. خديت منهم واحد 4 واقيلا ولا 3، ما عقلتش ولا 4. صافي وغادي ناخذ انا كيحساب لي مني هزيت هاد الطارطه هذه الشوكولاته. كان كيحساب لي براوني، انا كيعجبني براوني بزاف. انا كيحساب لي براوني ساعه قلبون هي غير طارطه عاديه ديال الشوكولاط وفيها الشوكولاط ابيض من الداخل. انا هزيتها على اساس براوني، هزيت قلت جوج انا كيعجبني براوني، انا ما كيحسابليش طارطه. مشيت كناكل اوف هذا ماشي براوني هذا طارطه طارطه الشوكولاته. ايوا ما علينا، يعني باش بالثمن ديال 14 اورو كتهزي اللي بغيتي وتاكلي اللي بغيتي حتى كتقولي بركه. ثمن جد مناسب فيه كلشي، ثمن جد مناسب، ما داخلاش فيه غير قهوه للاسف للاسف ما فيهش قهوه. صافي تميت جايه بالي لاضو بالي كلاص، قلت علاش لا ما ناخذش كلاص. صراحه كيعجبني كلاص ديال القهوه وكلاص ديال الطرون هو اللي خديت واحد البول درت فيه بوله ديال ايلادو ديال الطرون وايلادو ديال القهوه. صراحه غزالين هادو اللي جا هنا ننصحكم بهم. حيد عليا ديال الفانيليا ولا ديال هذاك ديال الحليب ولا ديال الستراتشاتيلا، هذا ديال القهوه وديال هذا ديال القهوه وديال الطرون غزالين. ديال الطرون فيه اللوز لداخل، وهذا ديال القهوه حتى هو فيه مذاق ديال القهوه عاطي بزاف. يعني هاد المسكله هذه جات في فن، جات بنينه. عقلوا عليها اللي جاي يدير هاد المسكله هذه ديال ما بين الطرون وما بين سموتو عليه وما بين القهوه. هاد الريستورانتي هذه ديال البوفي ليبري كنا كنجيو ليها من زمان قبل ما تزاد ياسمين، يعني اللي عندها 8 سنين دابا كنجيو ليها من داك الوقت. يعني صراحه نقيه زوينه، تعامل مزيان، كتاخدي راحتك. ودابا مع البانديميا ديال الكوفيد صراحه منظمين وما كيخليوش بحال البيبي دا كيعطيوها ليك، يعني البيبي دا شربي وعاودي. يعني صراحه مزيان. يعني اللي يجي بحال هكا هنايا يجلسوا وما بغاش يخسر فلوس بزاف وهما كانوا كتار ولا شي حاجه، ياخذ يمشوا للبوفي ليبري
بحال هكا. هذا الورك هذا 14 اورو صراحه مزيانه، ثمن جد مناسب وكياكلوا فيه والدراري الصغار ما كيخلصوش. بحال دابا ياسمين كتخلص منو انفانتيل حد مترو 35 كيخلصوا 9 اورو 95 يعني منو انفانتيل. وصافي هذا صورت لكم. وهادو الصلصات، هاد الصلصه الخضراء هذه كانت غتقتلني، غير دقتها طلعت معي واحد السخونيه حاره حاره حاره، ديك الحروره اللي كتطلع لك مع النيف. وصافي هاد البلايص هادو هما فين كيديروا فيهم غاسباتشو وسالموريخو. هنايا هذيك غاسباتشو وهذيك سالموريخو. هاد المره لقيناهم خاويين ما دايرينش على، ولكن في الصيف ديما ملي كنجيو حنا في الصيف كيكونوا عامرين بسالموريخو. وهذا وانا خليت لكم بعض الصور ديال الباركين فانتيليو اليوم، صراحه غزال وغادي يعجبوا وليداتكم. نتمنى تكونوا كاملين بصحه جيده يا ربي. نتلاقاو في فيديو اخر، خليكم مع هاد الصور. بسلام عليكم.